سمع الله لمن حمده. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وآتانا من أمرنا رشدا. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا على كل حال. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. لا إله إلا الله يفعل ما يريد. إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات مجيب الدعوات ومنزل الآيات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. إلهنا وخالقنا ومالكنا ورازقنا وليس لنا رب سواك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ربنا من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تحون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها ما نسينا منها وما لم ننساها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برزاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل والحرم وعذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر
ونعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم تقبل توباتنا واغفر حوباتنا يا أرحم الراحمين. ارحم على أهوالنا يا أرحم الراحمين، ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك يا رحيم يا كريم. ارحم على أحوالنا يا رحيم يا كريم، ارحم على أحوالنا. اللهم رحمتك أوسع من ذنوبنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم رحمتك أوسع من ذنوبنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم رحمتك أوسع من ذنوبنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا عزيز يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم اعتقنا من النار، اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم اكتبنا في عليين وآتنا كتابنا باليمين واجعلنا من المرحومين ولا تجعلنا من المحرومين يا رب الأرباب يا ملك الملوك. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا حما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا شابا إلا أصلحته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا خير الدنيا وخير الآخرة وقنا واصرف عنا شر الدنيا وشر الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا أرحم الراحمين ارحم على أهوالنا يا أرحم الراحمين، ارحم على أهوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المظلومين في فلسطين، اللهم انصر المظلومين في غزة، اللهم انصر المظلومين في كل مكان. اللهم اهلك الحنود واليهود، اللهم اشدد وطأتك على اليهود، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أرنا عجائب قدرتك، اللهم أرنا عجائب قدرتك، اللهم أرنا عجائب قدرتك يا عزيز يا جبار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم هذا الدعاء وهذه البكاء وهذه المناجاة، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم إنا ندعوك دعاء المساكين ونرجوك رجاء الخائفين، رجاء من كسرت ذنوبه وقلت حسناته وألزمته الخطايا ولم يجد إلا أنت ناصرا ولم يجد إلا أنت راحما. اللهم اعتق ركابنا وركاب آبائنا من النار، اللهم اعتق ركابنا وركاب أمهاتنا من النار، اللهم اعتق ركابنا وركاب آبائنا من النار، اللهم اعتق ركابنا وركاب أمهاتنا من النار يا رحيم يا كريم. اللهم اصلح لنا في ذرياتنا، اللهم اصلح لنا في ذرياتنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. الله أكبر.